يا ربي من لي غيرك؟ أنت الرحيم بعبدك، فارحم عبيدا واقفا قد ذاب من فرط البكاء. فيك الرجاء لا يخيب، أنت الحليم والقريب، فرفعت كفي راجيا لا تطردني يا مجيب. إني لمضطرع ببابك، هل لي سواك لدى المهالك؟ إني أتيتك مخبتا أرجو الوصول إلى رحابك. يا ربي بالأحمال جئت وأنخت رحلي وانثنيت في ذلة أرجو الرضا، فاعف الذنوب وما جنيت. من ذا يجيب دعائي إنك أنت رجائي، فإذا اضطرحت فحسرتي وكربتي وشقائي. إني لمضطرع ببابك، هل لي سواك لدى المهالك؟ إني أتيتك مخبتا أرجو الوصول إلى رحابك. من بحر جودك أرشف وبباب قدسك أشرف، فاقبل دعائي خالقي. إني لصب مذنف واختم حياتي بالرضا، واعف القبيح وما مضى، واجعل مالي جنة، واجرني من حر اللظى. إني لمضطرع ببابك، هل لي سواك لدى المهالك؟ إني أتيتك مخبتا أرجو الوصول إلى رحابك. يا ربي من لي غيرك؟ أنت الرحيم بعبدك، فارحم عبيدا واقفا قد ذاب من فرط البكاء. فيك الرجاء لا يخيب، أنت الحليم والقريب، فرفعت كفي راجيا لا تطردني يا مجيب. إني لمضطرع ببابك، هل لي سواك لدى المهالك؟ إني أتيتك مخبتا أرجو الوصول إلى رحابك. يا ربي بالأحمال جئت وأنخت رحلي وانثنيت في ذلة أرجو الرضا، فاعف الذنوب وما جنيت. من ذا يجيب دعائي إنك أنت رجائي، فإذا اضطرحت فحسرتي وكربتي وشقائي. إني لمضطرع ببابك، هل لي سواك لدى المهالك؟ إني أتيتك مخبتا أرجو الوصول إلى رحابك. من بحر جودك أرشف وبباب قدسك أشرف، فاقبل دعائي خالقي. إني لصب
مذنف، واختم حياتي بالرضا، واعف القبيح وما مضى، واجعل مالي جنة، واجرني من حر اللظى. إني لمضطرع ببابك، هل لي سواك لدى المهالك؟ إني أتيتك مخبتا أرجو الوصول إلى رحابك. يا ربي من لي غيرك، أنت الرحيم بعبدك، فارحم عبيدا واقفا قد ذاب من فرط البكاء، فيك الرجاء لا يخيب، أنت الحليم والقريب. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر